1 2 3، شموا. شو بوصلوا يا عمي؟ يا شو بتنق فادي؟ بس تبلش حكي بتبطل تسكت. الأغراض لازم تضلها مرتبة بالبيت. صار لي شهر عم بقلي بنفس الزيت. مش كأنه صابون يا فادي؟ لا، مخدرات. الله لا يوفقك يا ابو سامي. عيلة ع فرد ميلة، الليلة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.